السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ احوالكم طيبة؟ الحمد لله. نهار جديد مع فيديو جديد، يوميات ام مروان. البنات هنايا جينا عند الوالدة، عيطتنا نفطروا معاها. بحكم اصلا الدار حدا الدار، يعني مرة مرة بحال هكا كنتجمعوا في الماكلة. عيطاتنا فطرنا معاها، كلينا داكشي اللي قسم الله. صافي هنايا شفتهم مازال ما جمعوا روينتهم، قلت نصور فيديو. صافي هنا الوالدة مسكينه كتجمع salle à manger. Salle à manger صراحة البنات، باش هادشي باش كتعجبني، روينتها كتبقى فيها، ماشي بحال في ال séjour الدراري يمسحوا لك، تقدر طاشي شي بونجه بشي حاجة، فهمتوا؟ يعني salle à manger كتجمع الزبل ديالها عندها. ان شاء الله باذن الله خاصني غادي نديرها ضروري مع ولادي، ضروري نديرها. اللي عنده الدراري الصغار ضروري ال salle à manger. صافي ما بغيتش نتسرع نديرها دابا حتى ندير الزربيه. وانا دايرة دوك بلاكارات ديال ايكيا ديال الصبابيط، بغيت ندور عليها بالعود كامل، هما زوينين في الديكور، خاصك تدور عليهم بالعود كيجيو زوينين. صافي قلت عاد باش اللون الخشب اللي دايرة في ديال ايكيا هي اللي ندير به salle à manger وندير به المسه ديال ال séjour. صافي هنا اختي كتجمع ال séjour، كتنقيهم. اصلا تبارك الله الدار عندهم نقية، ما عندهمش الدراري الصغار، على جاوهم ولادي انا مرة مرة. صافي جمعت ال séjour جا زوين تبارك الله، يلاه فرشوه جديد، داروا فيه باللون البيج وخزي. صافي هنا اختي كاينين شي طبايع كتمسحهم بداك produit ديال بيم، ما عرفتش شنو سميتو، والله ما عرفت شنو سميتو. المهم كيتباع ب 17 درهم اصفر من البيم. اي طبعه اي طاشه كاينه تبارك الله كينقيها. زوين صراحة، ما كتحتاجيش تخلي طبعه فوق طبعه حتى تصبني canapé. هذا بونجا، الغطا بونجا كامل، لا كينقي تبارك الله. البنات الله يجازيكم بالخير، تابعوني في القناة، ديروا اشتراك في القناة باش يوصلكم اي جديد كنلوحوا فيديو. شاركوا القناة ديالي مع عائلاتكم، باش نحقق الشروط ديال اليوتيوب. عندي التفاعل طايح بزاف، اشتراك قلال، ما يعني بغيت غير باش نفعل القناة بعدا وديك الساعة يفتح الله. الله يجازيكم بالخير. صافي هنا اختي كتشطب ال séjour من بعد ما نقات l'éponge ديالو كامل. صافي غادي تنقية وغادي تشوفوا النتيجة في الاخر، غيجي داكشي زوين نقي. طبعا هما ما قدرتش نزيد نصور اكثر في الكوزينة وداكشي، لانه ما بقاش عندي الوقت، خاصني حتى انا نمشي لداري باش نكمل داكشي اللي عندي حتى انا. صافي هنايا نقاو الدنيا ديالهم، جا ال séjour ديالهم صراحة زوين. ونتمنى البنات انه يعجبكم الفيديو وتفعلوا الجرس وديروا الاشتراك، الله يجازيكم بالخير، والسلام عليكم.